يا حج قبل كل حج ويا حج بعد كل حج ويا حج لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت يا حج يا قيوم واغفر لي ذنوبي واجعل لي ذنوبي واجعل لي من أمري يسرا. يا حج قبل كل حج ويا حج بعد كل حج ويا حج لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت يا حج يا قيوم واغفر لي ذنوبي واجعل لي ذنوبي واجعل لي من أمري يسرا. يا حج قبل كل حج ويا حج بعد كل حج ويا حج لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت يا حج يا قيوم واغفر لي ذنوبي واجعل لي ذنوبي واجعل لي من أمري يسرا. يا حج قبل كل حج ويا حج بعد كل حج ويا حج لا إله
إلا أنت لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم واغفر لي ذنوبي واجعل لي ذنوبي واجعل لي من أمري يسرا. يا حي قبل كل حي ويا حي بعد كل حي ويا حي لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم واغفر لي ذنوبي واجعل لي ذنوبي واجعل لي من أمري يسرا. يا حي قبل كل حي ويا حي بعد كل حي ويا حي لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم واغفر لي ذنوبي واجعل لي ذنوبي واجعل لي من أمري يسرا. يا حي قبل كل حي ويا حي بعد كل حي ويا حي لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم
واغفر لي ذنوبي واجعل لي من أمري يسرا. يا حج قبل كل حج، ويا حج بعد كل حج، ويا حج لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم. واغفر لي ذنوبي واجعل لي من أمري يسرا.